أعود لكم في الحلقة 19 بموضوع مهم جدا إن شاء الله بإذن الله ينال إعجابكم، وأيضا تستفيدوا من كل الحلقات التي عرضت والتي ستعرض خلال 30 يوما. في الحلقة 19 نتناول موضوع مهم قد تغافل عنه الكثير بعنوان الذكر. كثير من الأمور في هذه الحياة غابت عن محيا الدين وعن تطبيقات الإسلامية، بل تغافل عنها أغلب المؤمنون في هذه الحياة والمسلمين. أصيبوا بمرض، أصيبوا بأشياء أخرى، لا يعودوا إلى الله إلا في أشد بأسهم، في أشد مرضهم، لا يذكرون الله إلا قليلا. في عدة آيات الذكر له دواء، له أيضا طمأنينة. الذكر، ذكر الله سبحانه وتعالى يعلي في الحياة الدنيا وفي الآخرة، يعليك قدرا، يجعلك تعيش حياة مطمئنة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فما بال الشعوب وما بال الناس المسلمين والمؤمنين ابتعدوا عن ذكر الله، والهتهم الحياة الدنيا الذي هي متاع الغرور، الذي لا نستفيد من هذه الحياة ومن بناياتنا وسعينا وأشياء، ونحن نتخذ في ذلك كله رضا الله سبحانه وتعالى. ونحن أيضا لا ننوي حتى النية الطيبة أن ننال الأجر من الله، بل تفاخرا وتباهيا صرنا يعني قليلين ومحدودين في العودة إلى الله. فالذكر والله سبحانه، والله ثم والله أنه يحيي القلوب. الله سبحانه وتعالى أنزل الكتاب شفاء لما في الصدور، شفاء لحياتك، لمستقبلك، بصائر تنور به طريقك. فاذكروا الله كثيرا. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تحددوا حتى يعني ميقات معين من أيامكم لكي تنار بصائركم، لكي تشعروا بالطمأنينة الذي خلقتم من أجلها. حتى الفطرة التي خلقكم الله عليها خالفتم سنته فيها. فالذكر في كل شيء يجعل الإنسان يعني يذهب إلى بينة، يمشي على بينة، أو يحدد مساره بطريقة صحيحة. فالذكر ذكر. أيوة وداري. في الختام نسأل الله لي ولكم التوفيق، وأن يعنا على ذكره وشكره وحسن عبادته. أوصيكم بذكر الله في ذهابكم وإيابكم، وفي سركم وعلانيتكم، لكي ينور بها ربي بصائر. متابعينا الغالين، في فقرتنا الثانية سؤال على الماشي. اليوم التقيت بشخصية مناضلة، إن شاء الله بإذن الله يعني يكون رمز لكل طفل وإنسان مكافح. طبعا عرفنا على اسمك. إلياس منصور. من؟ إلياس منصور علي. لا إلياس منصور. يا إلياس، ليش تشتغل هذا الشغل؟ بتساعد بابا وماما؟ أيوة. شوفوا ما بيبيع طبعا بيشتري من باب اليمن، صح؟ طيب يا إلياس، أنا بسألك سؤال، وإذا جاوبتني صح بعطيك جائزة. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. يا سلام، إجابتك صحيحة وألف ألف مبروك، فزت معنا بجائزة مقدارها 5000 ريال. فألف ألف مبروك الجائزة لك، وإن شاء الله يا رب تكون نضال والشخصية يعني يضرب بها المثل لكل طفل. أنت صف كم قلت لي؟ رابع. ما شاء الله، ألف مبروك. تفضل الجائزة، مع السلامة. مرحبا بكم متابعينا اليوم في فقرتنا سؤال رسالة مشهور. نقدم لكم الأستاذ القدير محمد السماوي. أهلا وسهلا بك أستاذ، نورت برنامج. الله يسعدك وينور عليش يا خولة ولكل المتابعين اللي بيتابعوا برنامجك. يعطيك العافية أستاذ الجميل. أريد أن أسألك السؤال الأهم في هذه الفقرة الأخيرة من رسالة مشهور. ما رسالتك للناس والمتابعين عن الذكر؟ الذكر. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذكر شيء جميل، عندما يكون لسانك عامر بذكر الله، عندما تخرج من البيت، عندما تدخل وإنت تذكر الله، تحصن نفسك بالفعل في كل الأوقات وفي كل الأحيان. فالذكر شيء جميل بيخليك قريب أول شيء من الله،
وبيخليك قريب من نفسك وذاتك، وأيضا تخرج وأنت ما شاء الله محصن بالذكر. فالذكر بالفعل شيء بيجعلنا قريبين من الله، ودائما وأبدا اجعلوا ألسنتكم عامرة بذكر الله. ألا بذكر الله بالفعل تطمئن القلوب. يكون قلبك مطمئن جدا جدا جدا. واستغفر، اجعل دقائق الانتظار استغفار، استغفر استغفر، كل ما انتظرت استغفر. فهذا الشيء بأجر عند الله أولا، وثانيا قلبك بيكون فيه نور كبير. يعطيك العافية أستاذي، رسالة كبيرة ومهمة جدا من إنسان عظيم. شكرا جزيلا يا أستاذ محمد، نورت برنامج. شكرا يا خولة، وشكرا لكل المتابعين. الله يعطيك العافية، دمت بخير.